مشاهدينا الكرام، أو في الوطنية الأولى مساء النور، أهلا وسهلا بكم. طقس اليوم كان طقس مستقر بأغلب مناطق البلاد باستثناء الرياح اللي كانت قوية نسبيا قرب السواحل. تقريبا درجات الحرارة تواصلت في نفس المستويات اللي ميزت هذا الأسبوع، وتراوحت القصوى من بين 22 ل 26 درجة بالمناطق الساحلية. بتونس العاصمة وصلت إلى 22، كانت من بين 27 إلى 32 ببقية الجهات، وبأقصى الجنوب وصلت إلى 36 درجة. كما لاحظوا من خلال تسلسل لسوى القمر الاصطناعي، الطقس اليوم كان صافي إلى قليل سحب بأغلب الجهات، والشمس كانت حاضرة في أغلب فترات النهار. بالنسبة ليلة الطقس يكون قليل سحب فتدريجيا مغيم جزئيا. درجات حرارة تتراوح من بين 13 إلى 17 درجة بالشمال، وبالوسط تكون من بين 18 إلى 22 بالجنوب. يوم الغد إن شاء الله نتوقع تغيرات نسبية، الطقس يكون مغيم جزئيا فكثيف سحب مع نزول بعض الأمطار بالمناطق الغربية، أمطار تكون ضعيفة ومحلية وتشمل محليا الجهات الشرقية. تقريبا درجات حرارة باش تعرف تراجع طفيف بالشمال. القصوى المنتظرة اليوم الغد تصل إلى 25 بتونس العاصمة وبزغوان، نتوقع 22 بنابل، 23 ببنزرت، بباجة وبجندوبة، بسليانة 24 درجة، 23 بالكاف. بالوسط تصل إلى 28 بالقيروان، سوسة والمنستير 23، 22 بالمهدية، 26 بسيدي بوزيد، 24 بالقصرين، وبالجنوب تصل إلى 24 بصفاقس، 25 بقابس، 27 بمدنين وبتطاوين، 33 برمادة، 36 بأقصى الجنوب، وبالجنوب الغربي توقع 33 بقبيلي، 30 بتوزر وبقابسة. الحرارة القصوى تصل إلى 28 درجة. بالنسبة للملاحة والصيد البحري بمنطقة سيرات، ريح تكون أساسا من القطاع الغربي، تكون جنوبية غربية إلى شمالية غربية، سرعتها من 15 إلى 25 عقدة، وتتقلص حدتها وفعاليتها خاصة بعد الظهر، تتراوح ما بين 10 إلى 15 عقدة. والبحر يكون مضطرب فتدريجيا قليل الاضطراب. بخليج تونس ريح تكون جنوبية شرقية، سرعتها من 15 إلى 20 عقدة، والبحر يكون قليل الاضطراب. بالنسبة لخليج حمامات وجهة الساحل، الرياح تكون من القطاع الشرقي، تكون جنوبية شرقية إلى شمالية شرقية، سرعتها من 15 إلى 25 عقدة. البحر يكون مضطرب، وبمنطقتي الشابة وجربة وصولا إلى جرجيس ريح تكون شمالية شرقية، سرعتها من 15 إلى 25 عقدة، تصل مؤقتا إلى 30، والبحر متموج. كالعادة نأخذ فكرة حول الوضع الجوي ببعض المدن والعواصم العربية والأوروبية. بنواكشوط أجواء مستقرة والحرارة تصل إلى 38 درجة، نتوقع 21 بالدار البيضاء، 22 بالرباط، 21 بالجزائر. أجواء صافية بالقاهرة 37، طقس مغيم بطرابلس والحرارة تصل إلى 23 درجة، وبالبقاع المقدسة بالمدينة المنورة 36، وأمطار محلية بمكة المكرمة والحرارة تصل إلى 38 درجة. بالدوحة سماء صافية 33 أيضا بأبو ظبي، 32 بدمشق مع ظهور بعض السحب. طقس في استقرار بالكويت والحرارة تصل إلى 35، 28 ببيروت، 32 بعمان، 36 ببغداد، وسحب قليلة بالقدس الشريف والحرارة تصل إلى 31 درجة. حالة الطقس بالنسبة لبعض المدن الأوروبية بإسطنبول سحب عابرة 17 درجة، 13 بموسكو، 22 بأثينا وبفيينا، 16 بأمستردام، بعض السحب بروما 23 درجة. طقس في استقرار ببرلين 15، وبعض السحب بكوبنهاجن والحرارة تصل إلى 12 درجة. بأوروبا الغربية طقس كثيف سحب مع أمطار بلندن 15، 22 بباريس وبجنيف، طقس شتوي بستوكهولم والحرارة منخفضة نسبيا تصل إلى 14 درجة، نتوقع 24 ببروكسل، 19 بمرسيليا، 18 بمدريد، وسحب عابرة بلشبونة والحرارة تصل إلى 18 درجة. تطور الوضع الجوي بالنسبة للأيامات القليلة القادمة. يوم الجمعة الرياح تكون من القطاع الشرقي على كامل البلاد، الرياح تكون ضعيفة إلى معتدلة، وأقصى سرعتها 40 كم في الساعة قرب السواحل. البحر يكون قليل الاضطراب مضطرب بكافة مجالاتنا البحرية. درجات حرارة باش تعرف انخفاض طفيف مقارنة بيوم الغد. القصوى تتراوح ما بين 20 إلى 25 درجة بالشمال، وبالوسط تكون ما بين 26 إلى 32 بالجنوب، وبأقصى الجنوب تصل إلى 35 درجة مع هبوب رياح شيلي. طقس يكون مغيم جزئيا فكثيف السحب خاصة بالشمال وبالوسط. نهاية الأسبوع ويوم السبت تتنقل التيارات الهوائية لتكون من القطاع الشمالي بالشمال، تكون قوية نسبيا قرب السواحل، وتكون من القطاع الشرقي بالوسط وبالجنوب ضعيفة إلى معتدلة. البحر يكون مضطرب بالشمال قليل الاضطراب بسواحلنا الشرقية. درجات حرارة باش تعرف ارتفاع طفيف بمناطق الشمال، وتتواصل في استقرار بالوسط وبالجنوب. يتواصل طقس أحيانا كثيف السحب بأغلب الجهات. أوقات الشروق والغروب اليوم الغد، شروق الشمس بإذن الله يكون في الساعة 5:37 دقيقة، وغروبها في تمام الساعة 7 مساء. لمزيد من المعلومات والإرشادات الموقع الخاص بالمعهد الوطني للرصد الجوي www.meteo.tn. تبعثوا إرساليات قصيرة وإلا تتصلوا برقم الموزع الصوتي 88 40 4 صفر. شكرا على حسن المتابعة والاهتمام، وإلى اللقاء.